أهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من برنامج ستوري. هذه المنصة اللي حطيناها عشان نسولف مع الكثير من الأبطال، نسولف مع الناس اللي عندها خبرات وتجارب، نسولف مع الناس اللي عاشت قصص وياها تشاركها ويانا، نسولف وياها نستفيد منها، يكون عندنا سالفة حلوة نستمتع فيها ونتعلم فيها أشياء يعني مختلفة ومتنوعة. أنا اليوم معي شخص وايد مميز، أوكي، شخص اللايف ستايل ماله، الباشن ماله يلهمني وايد، وبنفس الوقت يعطيني أمل إن كل شيء تمام. أوكي. معي اليوم فرح بشارة AKA DJ Bonita. هلو. أهلا وسهلا فيك. أنا وايد مستانس أنا معك اليوم. أنا حتى أتذكر أول ما بلشت يعني منصة ستوري قابلت ماكس أختي. أيوة. أوكي، كانت تقول لي في شخص لازم تقابل. قلت لي في شخص لازم تقابل. قلت لها منو؟ كانت تقول لي فرح DJ Bonita. قلت لها اوكي واي نوت. وطبعا صارت كانت بيننا معرفه فرح، اذكر في فاينل ديستنيشن راح نسولف عنه بعد. اوكي. فرح انت دي جي، يس، ميوزك دي جي. وايد ناس بتقولين دي جي يعني اغاني ميكسات ميجا ميكس. اوكي. تقولين ايه بس شنو يعني دي جي؟ يعني ستوري تيلر. This is the way that I see it. يعني yes, I'm mixing music ويعني قاعد أقدم أغاني وهالشيء، بس بنفس الوقت I'm telling a story. So depending on how I feel, depending on the situation اللي إحنا فيه، نفسه الevent اللي إحنا فيه، ولا يعني whatever, however it is that I'm trying to communicate, I'm telling a story through my music. So الدي جي هو ستوري تيلر. That's always how I see it. Yeah. اوكي. شنو الاختلاف بين أي موسيقي مع دي جي؟ ما في اختلاف، اثنيناتكم نفس الشيء. literally the same. ليش الناس تشوفكم مختلفين؟ لأن one is using an actual instrument and one is using a controller technology. بس أنا I see my controller as an instrument. يعني this mixer اللي you see in front of you, okay. This is an instrument. I'm using different things to, you know, مرة ثانية. الثانية شنو؟ ما فيها شيء. الثانية شنو؟ ترى فكرة تربية لما لا أحد يسألك هو بس ما يبي يعرف شو الثانية، بس يبي يعرف. إيه they just want to push buttons. عادي أرعص الدقمة؟ لا مو عادي. So كل واحدة فيهم تقول شيء طبعا ولها علاقة في الموسيقى اللي أنت تسوينها. Of course. Alright. فدي جي الحين نعرفه، فأنت فرح دي جي بونيتا ستوري تيلر. Yes. ستوري تيلر حق شنو تقولين؟ For myself, for other people, for life, for an experience, this journey of life. There's something to be said. كل يوم في قصة جديدة، في حالة جديدة، في يعني شعور جديد. There's always something to say. وأنا أحب أسولف وايد. أوكي، بتسولفين عن طريق الجهاز نفسه. أي عشان ما أصك راسكم أحط أغاني بدال ما أقرق. بدال ما تقرقين علينا. أوكي. تكنيكلي الموسيقى يعني يمكن الحلو فيها فرح أنها هي لغة مفهومة من الجميع. طبعا. أوكي، ممكن ما يستصيغ، يعني في أنواع ما حد يستصيغها، أو مثلا في أنواع معينة مختلفة عن الآخر، بس يفهمونها ويستوعبونها. أي. أنت في بداية مثلا تقولين، أو إذا بنقول مثلا بداية حياتك، أنت كنتي تبين تكونين ستوري تيلر؟ أي. متى بلش معك الموضوع؟ كنت صغيرة، يعني كان عمري يمكن 6 سنين أو 7 سنين. أنا كنت وايد I was a quiet child. ما كنت أسولف وايد. كنت دايما يعني to myself، أقعد بروحي، أقرأ كتب، أرسم. يعني كنت I was a very quiet child. يعني music خلتني أعبر عن مشاعري بطريقة مختلفة. I always wanted to talk about music. I felt a very strong connection with it ever since I was a kid. I used to listen to the radio. أذكر وكل ما تخلص أغنية أوطي على الفوليوم وقاعد أسولف شنو هالأغنية، يعني شنو شعرت لما سمعت الأغنية. What did I feel? Who is that singer? What other songs did they sing? كل هالأشياء عرفت. So like I built this emotional connection with music. As I grew older, I'm like, okay, this is what I want to do. This is يعني I want to share this
this feeling. I want to share this story with everyone. I want to share my knowledge with everyone. How am I going to do this? Radio, DJing, anything to do with music, dancing. Even in high school I used to dance. حلو. Yeah. إنزين تحسين للحين عندك شيء تقولينه للناس؟ هل أنت عندك شيء تقولينه للناس بشكل ما راح يفهمونها إلا عن طريق الموسيقى؟ ولا لأن يعني it's easy to express yourself these days. There's so many ways to express yourself. I can sit and talk to you about how I'm feeling. But with music, I feel like there's so many things that I want to say that maybe يعني I feel too ashamed to say, or يعني I don't know. It talks for me. يعني this thing is يعني مثل يعني I think I told you this earlier. كأنه حبل صوتي بالنسبة لي. فمرات لما ما أقدر أعبر عن مشاعري, I just use this. Yeah. مشاعر تكون مختلفة. وايد. شلون أدري أنت شو تحسين فيه؟ By the songs that I choose. There have been times لما I do a live performance وأنا يعني مو على بعضي أو زعلانة أو قاعدة أمر بشيء. The music that I choose reflects how I'm feeling. أنا ما أقدر أكون زعلانة وأحط أغاني تونس. It's not authentic. It's not real. It's not how I'm feeling. This isn't the story that I'm trying to tell. هل يعتقدون الناس بأن الدي جي على طول مستانس ولازم هو يونسنا وكذي؟ يعني DJ بشر at the end of the day, you know, just like everyone else. يعني we're not robots. We have feelings. And we use music to express our feelings. يطلع in a good way ولا تحسين يخرب الأمسية ولا ما يكون متناسب معاها؟ شوف, I don't like to work when I'm sad. يعني قاعدة. حلو. ليش ما تحبين تشتغلين أنتي حزينة؟ لأن يعني الواحد لما you see a DJ, you want them to be happy, you want them to be, you know, excited and playing happy songs. Sometimes I can't fake it. Not all the time. Sometimes I can fake it. بس أغلب المرات I'm like لا يعني ما مزاجي مو it's not good today. فما راح أقدم الأشياء اللي أنتوا تبونها أو الفيلينج اللي أنتوا تبونه. yeah. دي جي يكون شخصية مثيرة للاهتمام. شخصية مميزة كون انه هو قاعد يسوي شيء وايد يحبه. بس عشان انا انتقل عشان اكون دي جي اكون انا مريت بمراحل. اوكي سو انت وين شنو مرت في فرح؟ سوبر ماريو. technically yes يعني from one level to another. بعدين فجأة مشروم. بعدين فجأة هذا يعني حياتي كانت شنو التايم لاين اللي كنتي فرح؟ كنت فرح. كان سنين. انت لا زلتي فرح بس كنتي فرح. صرتي دي جي بونيتا. في different line. وايد يعني أول شيء ما درست المجال اللي أنا أبي. شنو درستي فرح؟ درست ماركتينج. بس قبلها كنت interior design. أوكي. يعني أقول لك يعني شيء ما شغله بشيء. المهم إن ندرس ونكمل ونخلص ونجيب شهادة. فيعني أنا I wanted to study music. I wanted to do something related to music. بس طبعا يعني شيء ما يمشي بمجتمعنا و my parents were like لا هذا ما يوكل عيش وما يصير لازم شهادة على الأقل إنه you can rely on it when you go back to work. يعني شيء تشتغلين بمجال يعني that makes sense. Okay. So I studied marketing. زين استقرار. Okay. All the boring stuff. all the boring stuff. I don't know. I like to take risks. So كلش يعني هذه الأشياء ما تونسني كلش. بس مشيت على يعني the path that my parents wanted. إن أخذ الشهادة واشتغلي وأذكر اشتغلت ببنك يمكن 6 سنين 5 سنين 6 سنين. بس the whole time my heart was somewhere else. And it's always been like that ever since I was a kid. My heart is in music. As I was growing up and working ويعني استلم معاش وكل هالأشياء من داخل أنا ما كنت سعيدة كلش. ما كنتي سعيدة؟ Not happy. No. يعني I used to work من الساعة 7 للساعة 3. أقعد بداسك مجاب لك كمبيوتر أرقام KPI target وايد أشياء ما تونس. يعني ما تونس. يعني I like the people I work with I get along with everyone. يعني ما عندي مشكلة مع الناس يعني أو ما عندي مشكلة اجتماعية كلش يعني.
بس when you're not doing what you love خلاص slowly تحس كأنك شفت الموزة شو فيها الموزة الموزة لما تقعد for a long time شلون تصير like أول شيء brown spots and then more brown spots and then فجأة تلاقيها سودة أو مثل like a fungus. I don't know how else to explain it, but after a while if you don't take care of something it starts to get worse. وحسيت إنه يعني my heart wasn't happy. I know what I wanted to do but I didn't know how to do it. بس بس يعني نقول نظرية الموزة الحين عرفناها ان انت كنت من داخل قاعد تحترقين بس مو ظاهر عليك وكنت تبين تكونين موسيقية يعني في النهاية بس يعني ما ادري وجهة نظر هي انت درستي تصميم داخلي ودرستي ماركتينج اثنيناتهم فيهم ابداع يعني فيهم ابداع. ليش ما حسيت انه ممكن هذا ممكن يرضيك هالفترة؟ هل حس يعني في وايد ناس يقولون ان بعض المرات احنا نحس ان احنا محبوسين بوظائفنا. انت كنتي محبوسه هنا حيل يعني you're working for someone else, you're fulfilling someone else's vision. يعني مو هذا اللي انت تبي تسويه. اوكي I'm really good at marketing بس اذا انا بشتغل بمجال ماركتينج راح اشتغل مع شركات هم يبون شيء مني شيء معين وأنا لازم أقدم لهم شيء معين. لا أنا أبي يعني open space. I work how I want, I work when I want, I express myself how I want. أنا يعني أحب this creative freedom, you know, إنه ماكو قيود, ماكو أحد يقيدني ويقول أنت لا لازم تسوينا كذي, ليش الفونت مو هالكبر, ليش المدري شنو, ليش الصورة صايرة كذي. لا أحب أنا يعني أخلق my own life, my own freedom, my own creativity. من هالناحية لما it comes to work ما أبي أحس إن أنا أقوم الصبح الشعور اللي بالغصب تشلع نفسك من الفراش وتركب السيارة وزحمة وكل واحد رايح الدوام وما له خلق. لا هذا this is not life. This is not life. Life for me is happiness ويعني inspiration and creativity ويعني أنت من نفسك you inspire yourself. أنا شنو أقدر أغير من نفسي اليوم, شنو أنا أقدر أجرب اليوم شيء جديد, شلون أنا أقدر أبدع بمجالي. يعني أنت when you're working for someone else يعني they suppress you. يعني الحين بدال ما أنا أكون a banana on a counter okay I'm a banana on an ice cream sundae. واو حبيت هذه. So I'm enjoying my life. يعني حتى لما تشوف الموزة welcome to the Sunday حدا it's like يعني I'm بشكل يعني مو بشكل بس يعني environment اللي أنا فيه وناسة وحلو. يعني صدق إنه موزة بس موزة مع آيس كريم. واو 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 واو. أنت الحين اللي سويتيه تدري شنو اسمه؟ warm up. انت الحين سويتي لي وورم اب حق السؤال اللي بعده. اوكي احنا الحين رحنا طلعنا من موضوع ان انت كنتي محبوسه بمكان. اوكي درستي خلصتي ما درستي الشيء اللي انت تبينه بس بعدين رحتي على شيء تتحبينه وارتبطتي معه. الرحله شلون انطلقت؟ يعني قلتي اوكي انطلقت ان انت اشتغلتي وكذي بعدين في بوابه وين السويتش؟ كل انت دي جي تسوين سويتش ترفعين ليفل. زين وين اللي كانت الليفل هني؟ وين كانت؟ وين الموقع كان؟ يعني هل شغلك مثلا بالاعلام اثر هل هو كان السويتش بوينت؟ نو my life building up to the radio days was the switch point. اللي يعني قلت لك 2010 I traveled to New York and I wanted to be a DJ. And during that time Twitter كان يعني يعني وسيلة وايد سهلة إنك تتواصل مع your favorite artists. أو إذا أنا قاعد أسمع أغنية for Alicia Keys for example. حلو. أكتب now listening to you don't know my name by Alicia Keys and I'll tag Alicia Keys. فجأة هي تسوي لي retweet. وسوي لها دي أقول لها by the way I'm a huge fan from Kuwait. أي شيء كذي يعني that's I'm قاعد أعطيك على كان يعني موجود سبيل المثال. يا يعني when they respond and a lot of people did respond like wow I have fans in Kuwait, you listen to my music
and it's like, yeah, I've been growing up listening to your music ever since I was a little kid, you know. They also connected with me. When I traveled to New York 2010, this was أول سفرة لي solo trip. رحت حق شهر، وخلال هالشهر ما بقى أحد ما يعني I didn't network وياهم. Every day there was something. Every day there was an event, there was a concert, there were dinners, there was يعني it was a whole month of just networking, and I got to create so many special connections with my favorite DJs, producers. أنا برجع شوية. حلو الكلام هذا، وايد محطات رح نوقف عندها فرحنا نسولف. احنا بنقول لو بنروح احنا الحين على بداية الراديو ستيشن. دخلتي انتي اوكي يلا ما بي اكون بانكر anymore. ما بي اكون اشتغل شيء انا ما احبه. رحت على موضوع اوكي خلنا نشتغل في راديو ستيشن. 99.7. اوكي رحتي 99.7. دشيت الباب، طقيت الباب، اوكي السلام عليكم انا فرح. اوكي شلون كانت بدايتك داخل يعني؟ قلت لهم ابي اقدم برنامج. طبعا انا قدمت استقالتي من البنك وانا ما ادري اصلا شنو بسوي عقبها، يعني ما كان في لايك ستيبينج ستون انه والله انقبلت بمكان ثاني وراح اروح، لا شيء قدمت استقالتي قلت يلا باي باي واللي الله كاتبه بيصير. اوكي I like taking risks. I just want to see what life has in store for me. So I went to the radio station. قدمت قلت لهم I want to يعني أبي أقدم a hip hop show. I know a lot about music. I'd like to talk about it. I'd like to this and that وهذا. فقالوا لي okay. صدق اي يعني قلت اوكي خلاص this is a good start. انقبلت. اوكي for about 3 weeks 1 month I did a training every evening. that was it. It was so natural to me. يعني ما كنت متوترة انه باي ميكروفون وناس قاعد يسمعوني، لا كلش I'm like الله وناسة يلا أخيراً بيسمعوني يلا خلنا نسولف you know. I was just playing songs and talking the whole time. I loved it. I had a really great time on the radio. كملت يمكن 5 سنين and I went to another radio station as well. But during that time when I first started at the radio station I'm like okay يلا خلاص with radio we're talking، يعني أنا قاعدة أسولف وياكم وقاعدة أقول لكم الهيستوري عن الأغنية، قاعدة أقول لكم اسم المغني والملحن والبروديوسر all of that stuff. But I want to talk without words, and I've always wanted to learn DJing. So I taught myself. That's when I started 2013. So I was talking. كنت تكلمين الناس باسم DJ Bonita? Yeah, on the radio. So ولادة DJ Bonita كانت 2013. تذكرين أي شهر؟ يعني متى بلشتي؟ I think it was summer. كان الصيف. كم عمرها الحين دي جي بونيتا؟ تقريبا 10 سنين. 10 سنين. اوكي وكنت تكلمين الناس يحليلها والله يحليلها. زين فكانت هذه البوابة ودشيتي انت بعدين عرفتي الموضوع مال الدي جي وقلتي خلاص انا راح اكون يعني في عالم الميوزك ودشيتي فيه. بوقف بكذا نقطة سولفنا فيها يمكن من قبل. نظرة المجتمع حق شخص يشتغل دي جي. بنية تشتغل دي جي. بنية تشتغل دي جي. بنية كويتية تشتغل دي جي. هل هذا شيء الصدمة اللي شيء بقول عيونهم وايد؟ يعني يعاملونك بطريقة يعني قبل لا يعرفون طبعا اني كويتية المعاملة تختلف 180 درجة. شوفوا هذه هذه يعني كلام مستفز حيل and you're like يعني أساعدك بشيء أقول لها يعني إنه I'll say something بالعربي أنت كويتية؟ ما شاء الله. أوكي تختلف النظرة شوية ويختلف التوقع. إنزين ما تحسين إنه في ستيريوتايب على موضوع دي جي بنية بالكويت؟ أوكي يعني شنو الستيريوتايب؟ يمكن off air يمكن off air. زين اللي on air. يعني دي جي حنان اللي تقعد بعروسة وملشة وتقعد بزاوية وبس تشغل لابتوب، لا أنا مو دي جي حنان ولا دي جي وسمية. لا إحنا مش هيك يعني مش هيك. وفي وايد يعني أوكي دي جي بنت تين حفلات لا لا
I set a standard for myself إن ما أسوي حفلات خاصة ما أحب. أوكي. يعني مو لأنه يعني في شيء غلط أوكي الناس يبون يحتفلون كيفهم بس يعني I'm trying to create a brand within my identity that doesn't involve يعني a party. That's not what I'm trying to do. منطقي. فيعني وايد ناس يكلموني إنه تين عيد ميلادي تين عرسي تين هذا it's like لا. أوكي. مع كل احترامي وحبي وتقديري لا. You know مو عشان شيء بس إنه that's not my style. You know ف they have to also understand إنه مو كل girl DJ is the same. مو كلنا قاعد نقدم نفس الشيء. حلو. مثل ما يعني David Guetta is different than DJ Premier for example. Like all of these everyone's different. You know كل واحد يقدم شيء مختلف. شنو اللي يحسسك إنه في شيء ضاغط بالمجتمع عليك كونش كدي جي؟ أحس إن المجتمع يعني أوكي متقبل إنه الحين صار شيء وايد عادي إنه we have DJs at events and stuff but there's still a lot of limitation as to how much we can do. يعني خلونا يعني شوي نستانس أكثر يعني. Yeah أحس I don't know how to explain it but yeah I feel like there needs to be less restrictions. You know? Yeah يعني مو غلط إنه يوم من الأيام يكون في مثل like a festival على أصوله شيء مرتب بشهيد بارك for example. حلو. And we have a lineup of DJs and everybody's listening to music and there's food and everybody's having fun. مو شرط إنه رقص وهذا and all of this يعني إنه المنظر مو حلو. لا إنه everybody's just relaxing on a nice day listening to music. There's you know things happening وناسة. You know فالنظرية in that way أحس لازم تتغير بمجتمعنا. You know إن music is not just for حفلات لا إن music is also very therapeutic. It's very relaxing. There's so many things that you can do with music that have nothing to do with party and concert. لا خلاص خلنا لأن أنت قلتيها بطريقة حلوة قلتي ستوري تيلر يعني. أنت تبين تقولين حتى حق الناس قصص حلوة. وقصص كلنا ندمج معها ونستانس فيها. بالضبط. يس حلو. إنزين نبي نروح شوية على موضوع نيويورك. أوكي البيئة اللي عشتي فيها في نيويورك. كلميني عن هالتجربة فرح. I felt like I was home صدق بمعنى الكلمة. يعني شعرتي بالأمان. يعني مو شرط الأمان exactly بس حسيت إنه I found a place where I can express myself. I can be myself. Without judgments. Without أحد يطالع ويقول لنا هذا إيش قاعد تسوي ولا هذا. يعني نقول الأمان في التعبير عن الذات. Exactly. because يعني نيويورك مو آمنة. صح technically بس no the idea that you're surrounded by people who understand what you're trying to do, your creativity, يعطونك فرص إنك تشتغل إنه ليش why don't you contact this person that person. There's يعني a sense of community and support that I didn't experience here for a very long time. So when I was there I used to network with all of my favorite DJs وكنت أشوفهم شون they perform at يعني there's a bowling alley in Brooklyn called Brooklyn Bowl, and every think it was Thursday or Friday they'd have a DJ there, and like top premier DJs like Questlove, Q-Tip, blah blah blah, wide nas, and they do theme nights. One night was like 70s. All you'd hear is like Stevie Wonder and like all this other stuff, and it was so fun. And I'm like, why can't we do يعني how cool is it to be able to express yourself in that way? You're in a bowling alley, people are bowling and having dinner, and you're DJing and everybody's having a good time, you know? صحيح. So it opened my eyes also إن ترى في وايد أشياء أقدر أسويها, وايد يعني مجالات أقدر أشتغل فيها within DJing that's not طقطقة وهذا يعني it's fun, you know? Fun. I learned a lot from them. Almost every day I was, you know, dinners, discussions, أشياء كذي يعني وايد تعلمت. حلو. But the most important lesson I learned was how to stay true to myself and be authentic. يعني
اوكي اصير دي جي بونيتا بس ما انسى يعني just because والله انا قاعد اشتغل with one company or with one person ان انا تتغير شخصيتي. لا انا شخصيتي ثابته، انا اللي انا قاعد اقدمه ثابت، يعني ماكو شيء يتغير. this is me, you know, don't change for anyone. build your brand, build your style, your DNA. none of that changes. always stay true to yourself no matter what. nice. yeah. بتكلم معاك على الكوميونتي الحين اللي بالكويت. اوكي دي جي كوميونتي. right. شنو تحسين؟ هل تحسين ان في تنافس؟ هل تحسين ان في تطوير بينكم؟ هل تحسين ان في ستوريز قاعد تنقال ولا في شيء ثاني؟ شوف first things first, I'm not in competition with anyone. حلو. ever. حلو. خلاص I'm يعني I'm doing what I'm doing, and if we can work together cool, but I'm not thinking about what you're doing or trying to be better than you. If anything, I want to learn from you, you know? And I always felt that way with all the DJs بالكويت. طبعا على بدايتي كان كله شباب. So that was something different for me. I had to deal with the fact that I'm not only doing something completely different, I'm doing it in a field that is كله شباب. At first maybe they didn't take me seriously, and whatever, that's okay. يمكن they thought إنه يعني هي بتنافسنا ولا يعني هم بينافسوني or whatever يعني. بس slowly I started to help them understand that I'm not in competition with you. I want to work with you. Let's create a community. إحنا كلنا كم واحد؟ يمكن I don't know 10 15 يمكن في أكثر ما أعرفهم. بس يعني دام إن إحنا already شوية، ليش ننافس بعض؟ بالعكس خلنا نصير مجتمع حلو within our society يعني. ونوريهم إحنا شنو قوتنا. like our strength is in numbers, and it's in collaboration and community. it's not in jealousy ومنافسة ولا يعني أطيح حق فلان ولا يعني أحاول أزلق وايرات بين فلان وفلان. I don't care يعني. I'm here to work and have fun, you know. I'm not here to يعني I'm not here for the drama, you know. حلو. So now we built a community والحمد لله يعني أحبهم وايد كلهم. everybody has their own style, everybody has their own يعني شخصية وطريقتهم بالشغل وهذا، ويعني قمنا نساعد بعض الحين. فبدال ما يعني يبوقون I guess you could say clients من بعض، الحين والله يعني أنا ما أقدر أشتغل اليوم، تاخذين this event. okay. I have a client that wants to work with you. أنت فاضي هالشهر يعني you know في يعني تعاون بيننا you know. And that to me is very important in anything that you do. لو شنو كان مجالكم، إنك يعني تتعاون مع اللي تشتغل وياهم and you build your power together, you know. I never saw it as a competition. I even know لما I started DJing أنا ما أدري أصلا منو ال DJs بالكويت. أدري إنهم بس شباب. بس there was one, shout out to DJ West, the homie. He was a guest DJ on my radio show. And I used to watch him. He used to do I think every Monday or Wednesday, I forget. But he used to do a 1 hour mix. وكنت أطالعه. I used to study him because ما شاء الله he's incredibly talented. He's so talented. DJ West عجيب. فلما كنت أطالعه أقول له يعني شلون أقدر أتعلم؟ يقول لي تبين أعلمك عادي مو مشكلة، شنو تبين أعلمك؟ ويعني that to me was like الله وناسة يعني إنه في قبول إنه a girl بدش هالمجال، ويعني مو يا أخرب عليكم you know. بالعكس let's build a family, you know. That's always how I see it. DJ West was one of the first DJs that I worked with, and then I started to know the rest. Now we're a big family. خلينا نسولف عن دي جي بونيتا الحين وحياتها حاليا. أذكر من المشاهد اللي أنا ما أنساها أنا إنزين. طبعا بقولها بهالطريقة أحلى إنزين. أنا تعرفت عليك بالإيفنت اللي سويتيه الفاينل ديستنيشن. كان إيفنت وايد حلو وراح نسولف عنه عقب السؤال هذا. إنزين. كان المود هادي، في كان فود بالكورنر، شغلات حلوة، ناس قاعد تشير
الاسطوانات اللي عندها. كل واحد عنده كولكشن من ديره، وكانت وايد كانت اجواء جميله يعني، وهاديه نفس الوقت، هاديه فريندلي سوشيال. بعدين كان اروح قوت ماركت. انزين كان اروح قوت ماركت. انا اول مره شفتك في الايفنت الصغير، انزين، وحتى اذكر كنت يعني طلعتي معي في الحساب وكذي. بعدين رحت معك على موضوع رحت بعدين قوت ماركت. قوت ماركت دشيت، اوكي، في بوثات وشي مشاريع وكذا. بعدين كان القى صخب بالضبط كذي، انزين. فرحت انا كان ألقى دي جي بونيتا قاعدة على ستيج كبير، كان مع دو. تحية لهم، شاورات دو. تحية للشباب اللي بدو. كان عندهم كورنر مسوينه ستيج. كانت دي جي بونيتا موجودة هناك بشخصية رهيبة جدا. زين، الناس متفاعلة معاك. والمشكلة كان الظهر. فكان كونسرت وتفاعل كبير من الناس الموجودين هناك. الحمد لله. منو هذه اللي كانت على الستيج؟ أنا. شلون؟ يعني شنو حسيته؟ كنتي منفصلة عن الواقع وكنتي في عالم عشان تقولين حق الناس قصة. دي جي بونيتا الآن شلون قاعد تعيش في هذه الأجواء؟ شنو تفكيرها الحين؟ شلون قاعد تتواصل مع الناس؟ شوف، DJing as much as it is storytelling, it's a lot of social interaction. فإذا أنا قاعدة أحط أغاني وأنت مو مستانس، طبعاً لازم أغير. ما يصير أنا أكون stubborn وأقول خلاص أنا بتم على اللي أنا قاعدة أسويه. لا، لازم you have to read people. هم مستانسين، يلا خلنا نولعها زيادة. Let's have fun, you know? أيوة. Yeah, that was what I was thinking about. And also كان وايد هوا يومها، also قاعدة أفكر إن شاء الله ما يطيح فيني الستيج وأنا الله يحفظك. وايد a lot of emotions are happening at the same time. بس like you said, I'm focused on the music. I'm zeroed in on this controller. Like خلاص، مثل يعني عرفت السوبر هيروز لما يجيسون شيء ويطلع شيء من إيدهم ليزرز. ورب الكعبة every time I touch this thing it's like laser شيء يطلع من my hands and the whole thing lights up. It's a connection. خلاص. this is the connection that I'm focusing on. Out of the corner of my eye أشوفهم مستانسين. Okay, cool, خلنا نكمل, you know. بس I was having so much fun that day. That day was so fun. وايد كان وناسة، لأن كان ودي أسوي شيء كذي. I want to be in a park والناس مستانسة وفي أكل ويعني الأجواء حلوة. And there's music and everybody's having fun. Why not? Yeah. It was يعني it was something unforgettable صراحة. فالحين دي جي بونيتا قاعد تعيش الحلم مالها. وقاعد تتواصل مع الناس وقلتي كلمة ذاك اليوم حلوة اللي هي إن في مايك يم شخصيتك. شنو هذه؟ قلتي إن في مايك ينحط يم شخصيتك. شنو هالمايك؟ يعني you as a person, me as Farah has many different things about her personality. I have so many things that I like. I like to draw. I like food. I like my friends. I love my family. أحب البحر. أحب وايد أشياء أحبها. بس DJing is also جزء من شخصيتي. هي مو شخصية ثانية. يعني فتخيل إنك يعني أنت شخصيتك أحد حط ميكروفون على جزء مال DJing. This is DJ Bonita. So it's like somebody took a mic to this part of my personality and said, okay, فمثل it's like amplified, you know? It's going to be amplified. It's like a bigger part of my personality. بس لما أرد البيت وأصير فرح, I'm still DJ Bonita inside. بس مو اللي hey يلا ماما تعالي. لا يعني لا. تحسي في مرات مالك خلق موسيقى؟ لا. والله؟ Ever. واو. أي. If I'm not listening to it, I'm listening to something about it. واو. أي. ما يعني ما تنفصلين عن الموسيقى كلش. The only time اللي ما أسمع أغاني is قبل الإيفنت بساعة وعقب الإيفنت بساعة. بعدين خلاص. واو. I can't live without it. I can't live without it. Really. يعني and even when I listen to it, إذا ما بي أسمع ألحان, I'll put a podcast about
albums اللي they talk about the producer, they talk about, you know, the lyrics, they'll talk about everything about the album. I want to learn, you know. Not just by listening to music, by listening to experts talk about music. It's all coming into what I'm doing. ويعني أنت تحققين مقولة إن الموسيقى حياة أي وعلاج. أي oh my god. عالجتي نفسك بالموسيقى فترة؟ وايد. أعطيني موقف. I know this is gonna sound very wrong for a lot of people. بس لما أبوي توفى الله يرحمه. Obviously besides يعني الدعاء والصلاة and all of these things الروحانية, music also helped me a lot. I found comfort. It's like a security blanket for me. So during the times when I was feeling really sad, and even now يعني لما أفكر فيه الله يرحمه, يعني I don't feel sad, I feel يعني peace. And that's because of يعني الواحد يتقبل يعني these things over time. But at the same time, I healed myself through music. During that time, I was telling myself how I was feeling. I was doing my storytelling for myself through music. يعني after he passed away, literally عقب العزاء 3 days later, I was back at work. I couldn't stay away because there was something I had to express. صدق إن حزتها on the radio ما سولفت وايد, but the songs that I was playing were reflective of my mood during that time. And it helped me يعني settle my emotions. يعني yeah, I don't know how else to explain it, but it really did heal me during that time. شوفي أنا بختم معاك بسؤال وبعدها راح أسمع شيء عشان نختم. اليوم دي جي بونيتا أبي هتكلم فرح اللي كانت بالبنك. ايش قاعد تسوين؟ قومي شيلي يلا let's go. Why? شنو اللي كان بيطوفها؟ This incredible life صراحة. This incredible life. I couldn't have dreamed about my life if I tried. يعني شيء ولا بالخيال. يعني مو بس لأنه أنا قاعد أشتغل مع براندات وأنا I'm a DJ وناسة وهذا لا. يعني there's this thing that they speak of in yoga and spirituality. It's called self-actualization. فأنت لما you become everything that you were meant to be. This يعني you find yourself and you're living your truth. This is how I feel. And me sitting at a desk سواء كان في البنك ولا أي شركة ولا أي مكتب ولا هذا, it's not me. Yeah. كلش. يعني I would tell myself يلا, you want to be authentic, you want to be true to yourself, you want to be the real فرح. #the real فرح. the real فرح. Hey, come, let's go. يلا, شيلي your purse, شيلي your papers, قدمي استقالتك, يلا, let's go. We have work to do. وصج من يومها and still now ترى I'm still learning, I'm still growing. It's a beautiful journey. صج وناسة لما تسوي شيء تحبه وتسويه بضمير, يعني تشتغل بضمير وبكل حب. There is no other feeling in the world. عادي أبكي الحين. أحب حياتي. yeah for sure. I'm sorry بس أنا أحب يعني كل إنسان لما أحد حاكي بشيء يحبه ومواقفه هو يحبها يحس بالارتباط فيها. أنا ليش دايما أحب المراحل الانتقالية, يعني حتى قلت لك بالتايم لاين, أحب لما أنت توصل مرحلة تشوف قبل أنت شنو كنت, وتقول حق وتشوف أنت إيش كثر مشيت. وأنا شفت الحين من خلال كلامك إن أنت إيش كثر في فوليوم عليتي, وإيش كثر في منحنيات رحتي لها. أشوان رحتي طلعتي من البنك هذا. بس موقف أنت قلتي لي في مرة حتى الارت والجزء الشخصيه مالت الفن وهذا كان موجوده. شنو كان في بالبنك موقف انت تقولي لي؟ وايد مواقف, بس هالموقف it stuck with me it made me think إن لحظه انت اللي قاعد تعيشينه الحين وايد غلط, انت مو بالمكان اللي انت مفروض تكونين فيه. ف I love creative expression. من أنا كنت صغيرة كنت أحب أرسم, I like to dance, أحب شيء أحط like makeup, أشياء, anything to express myself. أيام البنك
يعني إحنا قاعدين على المكتب 8 ساعات ومجابين شاشة يعني you know. فكنا ندز الانترنال ميل، وتعرف هذا الظرف البراون انفلوبس، كنت أرسم عليهم كل ما أدز انترنال ميل أرسم ورد، كيك، أي شيء بس كذي. I just want to make it look nice على أساس إنه we can express يعني الله وناسة you're having a good day, I hope you're having a good day. Here's an envelope with flowers drawn on it أو شيء كذي أو piano أو أي شيء. وكان ياخذ مني وقت. اوكي لأن كنت أرسم يعني بضمير you know ألوان ووايت اوت وشيء، كان شيء عجيب. كانت تيجي مديرتي يوم من الأيام قالت لي فرح اللي قاعد تسوينه كلش مو بروفيشنال، وبطلة إنك ترسمين على الأظرف بليز. أو أول شيء قاعد ياخذ من وقتك، وثاني شيء كلش مو بروفيشنال at all يعني. وزعلت يومها، حسيت إنه جرحتيني صدق يعني. ليش؟ يعني this is يعني I'm trying to do something nice for myself and for whoever's receiving the mail. في واحد Indian secretary, he used to keep all of my envelopes in the drawer. He's like, I never throw them away, they're so pretty. I'm like, oh يا حليلة يعني ناس صدق يعني it makes your day. تخيل إنه you receive something nice at work. كان شيء جميل. وايد سعيد انك كنت معاك اليوم. انا وايد مستانس بصراحه، وصار موقف بس ما راح نقوله. زين معليش. بس الحمد لله يعني هم كان الحوار معك وايد حلو. Thank you so much. يس كان معاكم فهد البارود من ستوري ودي جي بونيتا. Thank you so much for having me. الله يطول عمرك، مشكورة وايد. أنت اللي مشكور. الله يطول عمرك، ونشوفك إن شاء الله في يعني مناسبات ثانية وأوقات ثانية مليئة بالقصص والموسيقى. إن شاء الله. Thank you. Welcome. Take care guys. Hope you feel inspired.